السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد مباشرة من مرجان. جبت لكم الجديد ديال الفرن الكهربائي مع الاثمنه وذكر الماركات وحتى اهم التخفيضات. دايرين تخفيض في هذا الفرن الكهربائي la marque ديال دينوا، كان الثمن ديالو 999 درهم، تقريبا 1000 درهم. من بعد التخفيض رجعوه ب 699 درهم، تقريبا 700 درهم. بالنسبة للعبار ديالو ديال 45 لتر، جاي كبير، والداخل ديالو فيه الطاوات ديالو، فيه كل شيء. دايرين تخفيض ايضا في هاد la marque ديال MGS، كان الثمن ديالو 490 درهم، بعد التخفيض رجعوه ب 399 درهم. بالنسبة للقياس ديالو ديال 36 لتر. دايرين تخفيض حتى على هاد القياس هذا، حتى هو من نفس la marque MGS، غير هو القياس ديالو كبير شوية. هذاك ديال 36 لتر، هذا ديال 40 لتر، كان الثمن ديالو 599 درهم، بعد التخفيض رجعوه ب 499 درهم. حتى هو فيه الطاوات ديالو زوج. دايرين تخفيض ايضا في هاد la marque ديال ايتيمات، كان الثمن ديالو 1599 درهم، بعد التخفيض رجعوه ب 1499 درهم. العبار ديالو ديال 50 لتر. حلي لكم فيه جوج ديال الطاوات. وهاد la marque ديال ايتيمات كيشكروها الناس بزاف. كندوزو لهاد la marque ديال سيره، ما دايرينش عليها التخفيض، الثمن ديالها 1299 درهم. بالنسبة للقياس ديالو فراه كبير، تقريبا ديال 70 لتر، فيه زوج ديال الطاوات. دايرين تخفيض ايضا على هاد la marque ديال رويال، كان الثمن ديالو 749 درهم، بعد التخفيض رجعوه ب 599 درهم. بالنسبة للقياس ديالو ديال 36 لتر، حتى هو فيه الطاوات ديالو. دايرين تخفيض حتى على هاد ال plaque castrer، فيه 5 ديال الشعلات، la marque ديال كاندي، والثمن ديالو 2799 درهم. الى عجبكم الفيديو لقيتوه مفيد، ما تنساونيش من اللايكات والتعليقات ديالكم الزوينة.